وقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وتشتركوا في القناة ديال متمدرس باش ديما يوصلكم جديد اخبار التعليم. السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى جميع المتابعين يكونوا بصحة جيدة وعلى احسن الأحوال. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه عطلة جديدة للتلاميذ والتلميذات لجميع المستويات، سواء الابتدائي أو الإعدادي أو الثانوي. غنتعرفوا على التاريخ ديالها والتفاصيل ديالها وبعض النصائح للتلاميذ والتلميذات بخصوص هذه العطلة هذه. ولكن قبل ما نبداو تنبغي نقول لكم أن بزاف ديال المتابعين ديالنا الكرام ما كيتفاعلوش مع الفيديوهات ديال القناة ديال المتمدرس، ولذلك ما تبخلوش عندنا ب les likes ديالكم وبالتعاليق الزوينة ديالكم، وشكرا لكم. فكما كتشوفوا معايا، إلا مشينا للائحة العطل الرسمية من وزارة التربية الوطنية الخاصة بالتعليم الابتدائي والثانوي الاعدادي والثانوي التاهيلي ديال سنة 2024 2025، فالعطله القادمة، العطلة اللي غتكون عندكم الجاية، هي العطلة البينية الثانية. من بعد ما شديتوا العطلة البينية الاولى، غتكون عندكم العطلة البينية الثانية اللي غتكون من نهار الحد 8 دجنبر 2024 حتى نهار الحد 15 دجنبر، يعني دجنبر 2024، اللي غادي يكون فيها 8 ديال الايام. فهاد العطلة هذه حاولوا يعني ترتاحوا فيها شوية وتنساو stress ديال القرايه، وكذلك ايضا تنظموا الوقت ديالكم وتراجعوا فيها الدروس ديالكم اللي عندكم فيها اشكال، يعني وتوجدوا الفروض او الامتحانات اللي مقبله اللي غادي تكون عندكم. فهاد الشيء اللي كاين اصدقائي التلاميذ والتلميذات. خلي لي في تعليق شنو غادير في هاد العطلة هذه، فكنقرا جميع التعاليق وغادي نجاوب جميع التعاليق. وشكرا لكم، تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.